عسلامة ومرحبا بكم. احنا تو في برقاوي Rideau طاهر باش نحكي لكم على ال service الجديد نتاعنا اللي هو يدخل في service après-vente، واللي يتمثل في كوننا نحيو les rideaux، يعني نعملوا démontage، بعد نعملوا lavage ونعملوا retouche si nécessaire، والا tringle، فما réparation رانا نعملوها وداخله في ال service، بعد نعملوا ال repassage وال montage. هذا الكل ب prix dérisoire اللي هو 50 دينار par tringle. وعندنا les produits نتاعنا اللي نستعملوهم exclusif برقاوي Rideau طاهر، نجموا تلقاهم في les showrooms تاعنا الكل، والا تكلمونا على 50 92 92 92، واحنا نعملوا livraison تونس الجمهورية الكل. برقاوي Rideau طاهر، l'élégance pure.